ازيكم يا جماعه، معاكم يحيى. لسه جاي حالا من الابل ستور ومستلم الايفون 12 برو ماكس والايفون 12 ميني. دي الموبايلات المميزه اللي ابل نزلتها السنه دي، ويعني ابل برضو صايعه، يعني مش بتعمل حاجات يعني بدون سبب كده، لان هم نزلوا لنا الموبايلين اللي يعتبروا يعني مملين شويه، وهما ال 12 وال 12 برو. نزلوهم الشهر اللي فات واخروا ال 12 برو ماكس وال 12 ميني، الموبايلات اللي فعلا مثيره. انا قررت ان انا اول ما استلم الاجهزه اعمل لها فيديو ونفتح العلبه كده مع بعض، ونفتح علبه الكفرات الكتير اللي انا جايبها دي. انا مش عارف ليه افورت قوي في الكفرات، بس يعني تحمست الالوان بصراحه. فخلينا نفتح مع بعض الموبايلات والكفرات، ونتكلم برضو عن الفروقات ما بين اللاين اب بتاع الايفونات كلها السنه دي، لان انا دلوقتي معايا ال 12 ميني وال 12 وال 12 برو وال 12 برو ماكس. نتكلم عن فرق الاحجام، فرق كل حاجه ما بينهم، ويلا بينا. خلينا نبتدي بال 12 ميني اللي علبته صغيره جدا بصراحه، كيوت قوي. اللون الاحمر، انا اخترت الميني باللون الاحمر، والاحمر السنه دي مختلف خالص عن الاحمر بتاع السنين اللي فاتت. ده احمر يعني هو مش احمر قوي، هو تحس ان هو برتقاني اصلا. اللون ده ما كانش عاجبني في الابل واتش، لان برضو ابل غيرت التون بتاع الاحمر في الابل واتش، لكن على الايفون عجبني جدا بصراحه. موبايل صغير جدا، موبايل ملموم في ايدي خالص. نفك اللزقه الجديده البيضه. ده بجد الحجم روش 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 جدا، بكل تأكيد أصغر من الآيفون اس اي، أصغر من الآيفون 8 والآيفون 7 وكل الأحجام التقليدية. العلبة طبعا زي ما انتوا عارفين دلوقتي ما بيجيش فيها أي حاجة، هي مجرد كابل USB-C to Lightning. اوكي، خلينا نخش على بقية الحاجات. أول كفر معانا كفر أبيض، ده السيليكون كيز الابيض اللي بيدعم الماك سيف، واللي فيه في الظهر مغناطيسات عشان تكونكت الشاحن الماك سيف بالموبايل حتى وهو محطوط عليه الكفر. اللون الابيض ده مع الاحمر لا يعني كومبينيشن لطيف. خلينا نجرب الكفر التاني، ده الليذر كيز اللي هو الجلد، وبرضو الليذر كيز زيه زي السيليكون كيز، فيه برضو الكونكشن بتاع الماك سيف. لا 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 لا، ده روش جدا. بس انا في حاجه مش عجباني، مش عارف ليه الاطار المعدني بتاع الموبايل باين من الليزر كيز، باين في الواجهه، باين من الكفر مش مغطي عليه. وخلينا بقى نخش على البيج بوي 12 برو ماكس. انتوا متخيلين فرق حجم العلب قد ايه؟ علبه الايفون 12 ميني يعني بتختفي جوه علبه الكيزز بتاع 12 برو ماكس. يلا بينا نخش على ال 12 برو ماكس، بس الاول خلينا نبتدي بالكفرات، مش هنبتدي بالايفون. ده السيليكون كيز البرجندي، او يعني اللي هو ايه بقى، البتنجاني. اللون ده انا اشتريته لل 12 برو صغير وحبيته جدا، فعشان كده جبته للماكس. يا كفر عملاق، يعني من حجم الكفر كده لوحده انا متاكد ان انا مستحيل امسك الموبايل ده بايد واحده. اوكي، خلينا نخش على الكفر اللي بعده، وده الليزر كيز. انا بقيت الكفرات اللي جايبها ليزر كيز بصراحه. ده الليزر كيز الازرق اللي زي بتاع الميني، بس ده للماكس. واو، فرق الحجم كبير يا جماعه بجد مش طبيعي. كفر ال 12 ميني جنب كفر ال 12 برو ماكس، نفس اللون نفس الماتيريال، اصفر. ابل مسمياه كاليفورنيا بوبي، غالبا بوبي هنا معناها ان هو يعني ايه، فائع او اللي هو مميز. واو بجد اللون ده عبقري، اللون ده ممتاز. الاصفر بتاعه روش جدا جدا
لا من قبل ما اشوف الكفر اللي بعده انا خلاص ده يعني الكفر المفضل بالنسبه لي وش. بس برضو خلينا نخش على الاخير، الكفر المألوف المعروف اللي هو تقريبا انا بشتريه كل سنه لكل ايفون، الكفر البني. الكفر ده مع الوقت بيبتدي يسود ويبان عليه بقى علامات البهدله، ودلوقتي هو جديد شكله روش طبعا ولونه لطيف، ولكن مع الوقت هيبقى احلى بكتير، هيبقى بني كده محروق عامل زي الخشب المحروق، بشكله فخم جدا، وخاصة مع الموبايلات اللي لونها غامق زي ال 12 برو ماكس اللي انا اشتريته باللون الاسود، او اللي ابل بتسميه دلوقتي الجرافايت. واو الجرافايت اسود فاتح، واو تقيل جدا. يا خبر ابيض، شبشب كبير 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 وتقيل تقيل تقيل. بس انا حقيقي مبسوط ان انا جبت اللون ده، اللون ده روش جدا جدا بصراحة، في وجهة نظري احسن من الازرق، والحواف اللامعة هنا شكلها اشيك بكتير جدا من الازرق، لا كبير قوي، ده ايباد صغير مش ايفون خالص. خلينا نجرب نركب عليه الكفرات، يمكن يبقى ايه اسهل في المسكة ولا حاجة. لا مازال عملاق برضه. بس بصراحة شكله يعني اخر شياكة. جلد البني على الموبايل الاسود طبعا لطيف جدا، هو ده اشهر اصلا كومبينيشن يعني تحطهم على بعض. الازرق مش حلو خالص. الازرق مش لاقي خالص على الاسود. هو ده الكلام، البرجندي البتنجاني او البنفسجي او معرفش ايه اللون ده بصراحة، بس روش جدا. اوكي كفاية رغي في الكلام الفاضي ده بقى، وخلينا نتكلم دلوقتي عن الفروقات بين اللاين اب بتاع الايفونات كلها. يلا بينا. الايفون 12 ميني والايفون 12 والايفون 12 برو والايفون 12 برو ماكس، وده بالظبط ترتيب الايفونات الجديدة حسب الحجم والسعر. الايفون 12 ميني بيبدأ من $730 على موقع ابل للنسخة ال 64 الغير مقفولة على أي شبكة، أما ال 12 بيبدأ من $830 للنسخة ال 64، وال 12 برو بيبدأ من $1000 للنسخة ال 128، وال 12 برو ماكس بيبدأ من $1100 للنسخة ال 128. وزي ما هو باين قدامكم الآيفون 12 ميني والآيفون 12 بيجوا بظهر زجاجي لامع، اما الايفون 12 برو والايفون 12 برو ماكس بيجوا بظهر مصنفر. كل الايفونات دي بتدعم الماك سيف تشارجر، وكل الايفونات دي بتيجي بتصميم الفريم الجديد المسطح اللي مصنوع من الالومنيوم المطفي في ال 12 ميني وال 12 العادي، ومن الستانلس ستيل اللامع في ال 12 برو وال 12 برو ماكس. الفريم الجديد ده بيجعل من مسكة الجهاز محكمة في الايد اكتر، وشكله شيك جدا وجذاب جدا في النسخ البرو بالذات طول ما هو نظيف، اللي هو حاجة ما بتحصلش أصلا. ولكن بعد تجربة الفريم ده فترة طويلة أنا مش بستريح معاه أبدا، وخاصة مع البرو الفريم بتاعه حاد جدا. بس الحقيقة ده مش الوضع خالص مع الميني، لأن الميني حجمه صغير جدا ووزنه ريشة يعني كأنه هوا. فمسكته مع التصميم ده مريحة جدا ومحكمة في ايدك جدا. ولكن مع ال 12 العادي او ال 12 برو الاتنين مسكتهم صعبة جدا، مش مريحة خالص، مع ان حجمهم تقليدي حجم متوسط، بس على الاقل المسكة معاهم بايد واحدة ممكنة، وده شيء ما نقدرش نقوله خالص على ال 12 برو ماكس اللي مسكته بايد واحدة مستحيلة، وده بسبب حجمه ووزنه التقيل جدا، وكمان الفريم المسطح. لان بالرغم من ان ال 11 برو ماكس بتاع السنة اللي فاتت كان برضو حجمه كبير ووزنه تقيل، الا ان كان ممكن تتعامل معاه بايد واحدة عشان تصميمه ارجونوميك جدا واخد شكل كيرفات ايدك. كل سلسلة الايفون 12 بتيجي من قدام بشاشة كاملة، شاشة بنوتش كبيرة جدا عشان الفيس اي دي، بس لو ركزت هتلاقي ان النوتش بتحس ان حجمها بيصغر كل ما تكبر بحجم الجهاز، لدرجة انك لما تبص على الماكس هتحس ان النوتش بتاعه مثلا صغروها او حاجة، بس ده مش حقيقي، هي مجرد نسبة وتناسب، النوتش كلها نفس المقاس في كل الايفونات. وكل الايفونات السنة دي بتيجي بشاشة اوليد، شاشة سوبر ريتنا اكس دي ار، شاشة بتدعم عرض محتوى اتش دي ار بتقنية الدولبي فيجن، وسطوعها ساعتها بيوصل لغايه 1200 نتس. ال 12 ميني وال 12 الاثنين نسبه السطوع بتاعهم جوه البيت اخرها 600 نتس بس، اما الايفونات البرو نسبه السطوع جوه البيت بتوصل لغايه 800 نتس. وكل شاشات الايفونات الجديده عليها سيراميك شيلد جلاس بيحمي الموبايل
ضد الوقوع وبيخليه امتن جدا عن الاجيال السابقه. لو عايز تشوف اختبار قوه تحمل السيراميك شيلد لازم تشوف الفيديو بتاع عمر دايزر اللي اختبر فيه الموضوع ده بشده. بس بالنسبه للخدوش مفيش اي فرق، يعني الايفونات دي هي بتاع الجيل اللي فات. لو كانت عندك مشكله في الخدوش فانت ما زلت محتاج سكرين. كل الموبايلات دي بتدعم سماعات ستيريو بتقنيه الدولبي اتموس، ولكن كل ما تطلع درجه في الحجم كل ما هتلاحظ تطور ضخم في كواليتي الصوت وفي نقاء الصوت وفي علو الصوت وفي قوة البيز، والموضوع بيوصل لأقصى درجاته مع الماكس اللي فعلا السماعات بتاعه في حتة تانية عن بقية الايفونات. كل الايفونات دي فيها ابل A14 بايونيك. كل الايفونات دي بتدعم ال 5G. ال 12 ميني وال 12 العادي بيجوا ب 4 جيجا بايت رام، وال 12 برو وال 12 برو ماكس بيجوا ب 6 جيجا بايت رام. كل الايفونات الجديدة دي بتيجي بسعة بطارية اقل من الجيل اللي فات. كل ما تطلع في الحجم كل ما هتاخد بطارية اكبر، يعني مع ال 12 ميني هتاخد اقل حجم بطارية، ومع ال 12 برو ماكس هتاخد اكبر حجم بطارية واكبر عمر. في ال20 يوم اللي فاتوا انا كنت بجرب الايفون 12 برو والبطارية واضح ان مستواها اضعف من الايفون 11 برو بتاع السنة اللي فاتت. كل الايفونات دي بتيجي بنفس الكاميرا الالترا وايد، وكلهم بيجوا برضو بنفس الكاميرا الاساسية ما عدا ال 12 برو ماكس اللي بيجي بكاميرا اساسية جديدة وبسنسور جديد. وال 12 برو وال 12 برو ماكس الاتنين فيهم لايدار سنسور اللي بيساعد في الفوكس في النايت مود وبيمكنهم ان هم يعملوا عزل بالليل. وبرضو الايفون 12 برو والايفون 12 برو ماكس فيهم كاميرا تالتة، كاميرا تليفوتو، كاميرا زوم. لو عايز تعرف تفاصيل اكتر عن اداء الكاميرات بتاع الايفون 12 برو كنت عامل فيديو تفصيلي عن الكاميرات، هسيبه لكم في الاي اللي فوق. البرو ماكس الجديد بيضيف بقى بيديك اداء احسن في اللو لايت وبيديك نسبة نويز اقل، والتقاط صور النايت مود بيبقى اثبت، والفيديوهات كمان بتبقى اثبت. اكيد هنتكلم بالتفصيل اكتر عن الكاميرات في المراجعه الكامله. الشيء المهم جدا اللي انت محتاج تعرفه عن كاميرات الايفونات الجديده ان الايفون 12 ميني والايفون 12 العادي بينقصهم التليفوتو الزوم، وبطبيعة الحال بينقصهم ال 2x بورتريت، وبسبب فقدان اللايدار بينقصهم النايت مود في صور البورتريه، والفوكس بالليل عرضة اكتر انه يغلط. وتصوير الفيديو ال HDR دولبي فيجن الجديد اخره 30 فريم معاهم بس كده. هي دي كل الاختلافات. عدى يوم كامل من ساعة ما ابتديت تصوير الفيديو، النهار طلع تاني. انتظروا فيديوهات هنتكلم فيها بالتفصيل اكتر عن كل موبايل من الموبايلات دي، بس دي كل حاجة ممكن نقولها في الفيديو ده. مش تعملوا لايك للفيديو، اعملوا سبسكرايب للقناة، واشوفكم الفيديوهات الجاية. سلام.